بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم راح نتحدث عن الانتي دراجز، وهو يمثل الموضوع الأخير إن شاء الله في الكارديوفاسكولار دراجز. حكينا على الدايوريتكس، حكينا على الانتي هايبرتنسيف، وأخذنا أيضا الانتي انجينال دراجز، وأخذنا الدراجز يوزد إن هارت فيلر. هسه وصلنا للدراجز used in treatment of arrhythmia، أو تسمى في بعض الأحيان dysrhythmia. arrhythmia أو dysrhythmia اللي هي تعني any abnormal rhythm of the drug. any abnormal rhythm of the drug أو abnormal sinus rhythm. طبعا الكارديك arrhythmia هي occur as a result of pre-existing heart diseases، خصوصا المyocardial infarction والheart failure. يعني as a consequences of heart failure، إذا أكو heart failure and myocardial infarction ممكن يحدث عندنا الأريثميا، وهي طبعا الموست common cause of death in patient with cardiovascular diseases. يعني أكثر سبب للموت بالكارديوفاسكولار patient، خصوصا اللي عندهم myocardial infarction. أيضا the most serious manifestation of digitalis، مثل ما حكينا digitalis toxicity ممكن يسبب لنا أريثميا. أيضا الأنستيتيك after anesthetic using of anesthesia procedures ممكن يصير عندنا أريثميا، خصوصا يعني إذا كان المريض عنده cardiovascular disease. أيضا بالهايبرثايرويدزم يصير عندهم أريثميا، وأيضا بالإلكترولايت disorders. بالبداية راح شوية نتحدث طبعا على النورمال. قبل ما نحكي عن النورمال، هذا جدول يوضح لنا الدراجز يوزد ان تريتمنت اوف كاردياك اريثميا. يقسموها طبعا تقسيم عالمي هذا وثابت في كل الكتب. جروب 1 2 3 4 and جروب 5 اللي هي miscellaneous، يعني أدوية مختلفة. طبعا هذا التقسيم يعتمد على التايب اوف channels or receptors that are involved بالتريتمنت اوف arrhythmia. يعني جروب 1 هي الصوديوم channel blockers، اللي كل اللي تسوي inhibition للصوديوم channels نسميه جروب 1. البرو كمثال عليه البروكاينامايد. طبعا هاي هم تتقسم جروب 1 إلى 3 سب جروب، هسه نجي على شرحها إن شاء الله. الجروب 2 هي البيتا بلوكرز، وأكثر دراج نستخدمه هو الإزمولول to the treatment of arrhythmia. طبعا هذا parenteral drug. الجروب 3 هي البوتاسيوم شانل بلوكرز مثل الأميولارون والدوفيتيلايد. الجروب 4 هي الكالسيوم شانل بلوكرز مثل الفيراباميل. إذا مثل ما تلاحظون الجروب 5 قلنا المسلينيوس مثل الأدينوسين والبوتاسيوم أيون والمغنيسيوم أيون أيضا نستخدمها، لأن هي هاي الإلكترولايت اللي حكينا عليه، الإلكترولايت disorders اللي هي أكثر شيء البوتاسيوم هايبوكاليميا والهايبومغنيسيميا سوينا أريثميا. نبدي في البداية نشرح أو نعرف شنو يعني الأريثميا. أول شيء لازم نعرف النورمال إلكتريكال كاردياك فانكشن. نورمال أو سهل النورمال ساينس ريثم. نورمال ساينس ريثم طبعا هو يعتمد على generation of an impulse. طبعا نلاحظ هنا الكاردياك مصل تختلف عن السكليتال مصل أو السموث ماسلز اللي بيها اكو فد ستيمولاي، اكسترنال ستيمولاي تجي من النيرفس سيستم تحفز هاي العضلة السكليتال او السموث ماسل، وتسوي بيها الاكشن بوتنشال وتصير بيها كونتراكشن او ريلاكسيشن. الفرق بالمايوكارديوم او بالمايوسايتس والكاردياك ماسلز
إنه الجنريشن of an impulse is automatic، يعني come from the same tissue. عندنا node called SA node اللي هي sinoatrial node، هي البيس ميكر، هي اللي تحفز الكاردياك مصل حتى يصير فيها contraction or action potential، يعني يعطيني contraction مال الهارت. طبعا هذا الامبلس بمسار conduction، conduction اللي هو يمر من خلال قلنا من الاس اي نود بالساينو اتريال نود، يتحرك خلال الاتريال مصل مرورا بالاري اتروفنتريكولار نود. اكو عندنا نود اخرى هي الاتروفنتريكولار، صار بين الاتريوم بين الفنتريكل، وراها through the Purkinje fibers او bundles of his conduction system، ويمر من خلاله to the whole ventricular muscle. هذا الكوندكشن باثوي، نورمال كوندكشن باثوي. اذا من هذا الشرح راح نستنتج اكو شغلتين مهمة، وهو انه الاوتوماتيسيتي لازم تكون from the pacemaker، الامبلس من تجي لازم من الاس اي، من الاي في نود الاترو فنتريكولار، عفوا من الاس اي نود الساينو اتريال نود تجي هاي الاوتوماتيسيتي او الجنريشن اوف امبلس. وايضا النقطة الاخرى هي المسار مال هذا الامبلس should be going through normal conduction pathway، اللي هو من الاس اي نود through the atrium passing to the atrioventricular node، ومن عند البيركنجي fibers، ومنه يحفز لنا الفنتريكولار مسلز. اذا لازم عندي شنو؟ نورمال اوتوماتيسيتي اللي هي الامبلس جنريشن اوف امبلس اند نورمال كوندكشن. اي ديفكت يصير بهذني، يعني يصير عندي امبلس فروم another site other than الاس اي نود، هاي معناتها راح اسوي لي ديسريتم. او اذا صار عندي خلل بالكوندكشن مال الامبلس ايضا راح يسوي لي شنو؟ ديسريتميا او إذا الكرايتيريا فور نورمال كاردياك ريثم إنه أول شيء الهارت ريت هي between 60 to 100 beat per minute، هذا النورمال. beat أيضا should be originated from SA node، لازم الإمبلس. أيضا beat should pass through normal conduction pathway. هاي النقطتين الأساسية الثانية والثالثة هي المبادئ الأساسية للنورمال ساينس ريثم. any other thing يعاكس هذا الشيء، يعني إذا البيت not originated from SA node معناته راح يصير عندي شنو؟ arrhythmia. والبيت إذا not pass through normal conduction pathway اللي حكينا عليه من الاس اي نود للاتريوم للاي اتروفنتريكولار نود للبيركنجي باندلز اوف فيست بعدين للفنتريكل، هذا الباثوي النورمال باثوي. اذا ما عبر بهذا النورمال باثوي، يعني اي مسار عكس هذا المسار هي معناتها abnormal rhythm او arrhythmia معناتها. ايضا beat should be conducted with normal velocity، بالسرعة الطبيعية. عفوا. normal cardiac rhythm should have إذن normal impulse generation and normal impulse conduction. What is an arrhythmia? قلنا normal pacemaking and normal conduction require شنو؟ normal action potential، which is the action potential هنا dependent on three main current ion channels اللي هي الصوديوم current channels والكالسيوم channels والبوتاسيوم channels activity. نلاحظ الأدوية مالتنا هي تشتغل على واحد أو أكثر من هذول الchannels، تسوي له inhibition أو تقلل شو اسمه حتى نمنع الأريثميا، الانتري أو خلينا نقول الانتراس سيلولر حتى ما تدخل الصوديوم، مثلا تقلل الصوديوم شانل، تقلل الصوديوم دخول الصوديوم، او تقلل الكالسيوم، او تمنع خروج البوتاسيوم حتى نحصل النورمال ريثم.
arrhythmia also called dysrhythmia مثل ما قلنا are any rhythm that is not normal sinus is an arrhythmia. هذا الفيجر يوضح لي او يشرح لي النورمال اكشن بوتنشال اللي يصير بالنورمال generation of impulse يبتدي من الاي في عفوا الساينو اتريال نود. ساينو اتريال نود يبدي الابستروك مال الاكشن بوتنشال هو دخول الصوت هنا. الابستروك يتمثل هنا بالفيز 1 عفوا فيز 0. فيز 0 هو الابستروك اللي هو الديبولاريزيشن due to entry of sodium by the impulse generated from SA node. طبعا الكوندكشن مالتنا يروح من ال SA node لل atrioventricular node ومن ال atrioventricular node through the Purkinje fibers ومن ال Purkinje fibers يتوزع لل entire ventricles. هذا النورمال كوندكشن. نرجع للفيسز مال الاكشن بوتنشال. الفيز 0 هو الابستروك due to activity of sodium current دخول الصوديوم then depolarization. بعدين هذا يبدأ عندي الفيس فيس 1 اللي هو الايرلي فاست ريبولاريزيشن. هذا لما يكون الدوميننت مالتنا من هو الكالسيوم كرنت. وراها يبدا عندي فيس 3 اللي هو البلاتو عفوا فيس 2. فيس 2 البلاتو ورا الريبولاريزيشن مثل ما قلنا ايرلي فاست ريبولاريزيشن. يصير عندي شنو بلاتو اللي ينشط به الكالسيوم شانل وياها منه البوتاسيوم شانل. اثنيناتهم يشتغلوا يدخل كالسيوم ويطلع بوتاسيوم. بعدين عندي الفيس 3 اللي هو الريبولاريزيشن اللي يكون بيه دوميننت منه البوتاسيوم شانلز. بوتاسيوم شانلز هنا. وبعدين يصير عندي الدايستول اللي هو الفيس 4 او الريستنج بوتنشال. طبعا هاي نلاحظ هنا بالاي سي جي البي هنا قلنا الاي سي جي هو عباره عن بي ويف بعدين كيو ار اس تي. هنا البي فاليو يمثل لي الاتريال ديبولاريزيشن. الكيو ار اس هذا يمثل لي الفنتريكل ديبولاريزيشن والتي ويف يمثل لي الفنتريكل ريبولاريزيشن. البي بي ار هاي المنطقة اسمها بي ار انترفال بتمثل لي الكوندكشن اللي الديوريشن اوف كوندكشن فروم اتريوم تو ذا ventricle. ال QT interval يمثل لي الديوريشن اوف ذا اكشن بوتنشال اللي يصير بالفنتريكل. يعني لما يتم عندي عملية الاكشن بوتنشال كلها depolarization and repolarization وين بالفنتريكل. هنا طبعا لازم نفهم الفيسز لانه من عندها راح نفهم الاكشن اوف ذا دراجز على يا فيز دا تشتغل. يا فيز دا تشتغل على فيز 0 فيز 1 فيز 2 او فيز 3 وهكذا. نيجي على الاريثموجينيك ميكانيزمز. عندنا abnormal automaticity and abnormal reentrant. reentrant يعني حدوث impulse تمشي بمسارها الطبيعي بعدين تحفز خلينا نقول الفنتريكل او الاتريوم. بعدين هذا الفنتريكل يريد يتحفز from the tissue inside the atrium او inside the ventricle whatever at any side. طبعا هنا طبعا يتم تصنيف الاريثميا حسب السايت اللي يصير فيها شنو abnormal rhythm. فيرجع نفس الانفلس اللي طلعت الاساسيه تحفز تدخل مره ثانيه conduction pathway بالسيم تيشو. يعني هاي معناتها reentrant conduction. are of two major mechanism for arrhythmia اللي هي abnormal automaticity and abnormal conduction. A few of the clinical important arrhythmia
اللي هي يعني most common type of arrhythmia اللي نلاحظها تصير بالإنسان يعني المريض بالأريثميا، اللي هي الأتريال فلاتر، الأتريال fibrillation. طبعا من اسمها يعني على السايت اللي بيصير بالأتريوم يعني، أو الأتريو ventricular nodal re-entry. هذا اللي قلنا يرجع يتحفز السايت هذا مرة ثانية من هاي المنطقة. يعني من هاي المنطقة تبدي الإمبلس، يعني المفروض الإمبلس ما تبدي منها، تبدي من الإس أي نود وتجي للأتروفنتريكولار، لكن هنا الأتروفنتريكولار هي أيضا تسوي لي another impulse common type which is common type اللي يسمى supraventricular tachycardia SVT. هذا الكومن تايب. ايضا عندنا البريماتشور فنتريكولار بيتس اللي قلنا اللي واحد من الديجيتال توكسيتي يسوي لي بريماتشور فنتريكولار بيتس. ايضا عندنا الفنتريكولار تاكيكارديا اللي هو موست كومن كوز اوف ديث، هذا الفنتريكولار تاكيكارديا. وعندنا الفنتريكولار فيبريليشن. ايضا عندنا نوع من الاريثميا كولد تورسيت دي بوينتس، هذا ventricular arrhythmia of a great pharmacological importance because it is often induced by antiarrhythmic. يعني حتى الانتي drugs ممكن تسبب لي arrhythmia called torsade dependence. يعني any type of arrhythmia that induced by drugs، خصوصا الانتي arrhythmic drugs and other drugs. طبعا عندنا other drugs مثل الانتيستامين اللي منعت بسبب هذا الافكت التورسيد ديبوينتس، مثل التربينافين الاستيميزول انتي هيستامينيك. عندنا مثلا نون ستيرويدال كولد روفيكوكسي، ايضا يسوي لي تورسيد ديبوينتس، ايضا منع وانسحب من السوق. لكن اكثر الادويه اللي تسبب لي التورسيد ديبوينتس يعني اريثميا انديوس باي دراج هي الانتي اريثميك اتسلف، ممكن تسبب لي اريثميا that change the shape of the action potential and they prolong the acute interval. اللي يميز التورسيد ديبوينتس تايب اوف اريثميا انه يصير بيه شنو لونج QT syndrome. هذا سبب يقول لك heritable abnormal prolongation of the QT interval caused by mutation يصير عندنا بعض الناس genetic mutation بالpotassium and sodium current channels protein. The cellular action potential are as a result of ion fluxes through voltage gated channels and carrier current. Most part of the heart and sodium current dominates the upstroke. قلنا يكون الصوديوم current هو الدومينيت، يدخل عندي الصوديوم فيسوي لي depolarization اللي هو الابستروك بالفيس 1 of the action potential, and it is the most important determinant of its conduction velocity. After a very brief activation, the sodium current enters a more prolonged period of inactivation اللي هي يصير عندنا شنو الفيس 1. In the calcium dependent AV node، calcium بالAV node يصير عندي شنو calcium dependent current يكون هو الدومينيت and the upstroke dominate the upstroke and the action potential conduction velocity يدخل بالفيس 1. إن بالفيس 0 يكون الصوديوم current هو الدوميننت، بالفيس 1 يصير عندي الكالسيوم هو الدوميننت. وراها تدخل مرحلة البلاتو of the action potential اللي هي يسمينها phase 2 dominated by calcium current and one or more potassium. الكالسيوم ويا شنو البوتاسيوم، فصار مثل التوازن بلاتو اللي يسوي يعني depolarization or repolarization current referred to as a class as potassium current. At the end of the plateau البوتاسيوم كما هو يكون الدوميننت فيصير في rapid repolarization، ينزل rapid repolarization. هذا الحكي اللي لسه حكيناه مترجم على هذه الفيجر، على هذا الفيجر. بالفيس 1 هو الابستروك يكون عندي منه الصوديوم كرنت هو الدوميننت، وراها يبدأ عندي الفيس رابيد ريبولاريزيشن اللي يكون بالصوديوم شانل ويا الكالسيوم ايضا. وبالفيس 2 هو الكالسيوم، هذا فيس 2
يصير عندي الكالسيوم شانل هي الدوميننت كما تلاحظون. وراها بالفيس 3 قلنا يصير عندي شنو الكالسيوم وياها البوتاسيوم. وبالفيس 4 هو فقط نلاحظ انه البوتاسيوم يدخل ويطلع صوديوم، وايضا هنا الصوديوم ممكن يدخل والكالسيوم والبوتاسيوم قد تسهل الدايستول كارنت او الريستنج بوتنشال، ويبدا عندي ينعاد مره ثانيه الاكشن بوتنشال، يرجع فيز زيرو ويرجع مره ثانيه. الريفراكتوري بيريود of most cardiac cells اللي هي sodium dependent cell is a function how rapidly sodium channel recover from inactivation. Recovery from inactivation depends on the membrane potential اللي يختلف طبعا with the repolarization time and the extracellular potassium concentration. يعتمد أيضا يعتمد على ال actions of the drugs that bind to the sodium channel اللي يسميها sodium channel blockers. Anti-arrhythmic drugs act on one or more of the three major currents، يعني تشتغل إما على واحد أو أكثر من هذه الكرنتس اللي هي الصوديوم والكالسيوم والبوتاسيوم، أو من خلال البيتا adrenal receptor that modulate these currents. Similarly, the calcium dependent AV node إن هي calcium dependent. Duration of refractoriness is dependent on the rate of recovery from inactivation of the calcium channels. نيجي على drugs classification اللي نستخدمها بالاريثميا، هي اما صوديوم channel blockers او بيتا النوع الثاني كلاس 2 يصير لها بيتا ادرينال ريسبتور بلوكرز، والكلاس 3 هي البوتاسيوم channel blockers، والكلاس 4 هي الكالسيوم channel blockers. والنوع الخامس اللي هي الميسلينيوس جروب اللي تتضمن الادينوسين والبوتاسيوم ايون والمغنيسيوم ايون. نبدي بالجروب الاول انتي اريثميك اللي هي نسميها اللوكال انستيكس. ناخذ البروتوتايبس. طبعا هذه الجروب تتقسم الى 3 سب جروب، هاي الوحيده اللي تتقسم الى 3 سب جروب، جروب 1 اي، جروب 1 بي، جروب 1 سي. جروب 1 اي البروتوتايب مالته البروكاينامايد، ايضا الدايزوبرامايد، برولونج الاكشن بوتنشال. هاي اللي يميز هاي ليش قسموها هالشكل، هي كلها صوديوم channel blockers. لكن جروب 1 A شو يسوي؟ يسوي prolongation للاكشن بوتنشال. جروب 1 B اللي مثال عليها الليدوكين يسوي لي shorten the action potential. بينما جروب 1 C مثال عليها فليكاينايت البروتوتايب مالته have no effect on the action potential duration. لاحظ تأثيرها على الاكشن بوتنشال يختلف، لكن هي كلها صوديوم channel blockers. هذا تأثيرها على على الاكشن بوتنشال مثل ما نلاحظ. طبعا نورمال اكشن بوتنشال هذا هو الازرق، هذا الازرق هو النورمال اكشن بوتنشال. لاحظ انه جروب 1A بروكاينامايد الاحمر سوى لي شنو؟ prolong the action potential. هاي الريفراكتوري بيريود لاحظها طولت، هاي كانت اللي هنا الازرق نورمال. الجروب 1A شنو سوت؟ prolongation للاكشن بوتنشال. جروب 1 بي سوت شورتنينج اللي هي صفرة، شورتن ذا اكشن بوتنشال. بينما جروب 1 سي اللي فليكاينايت، جروب 1 بي كنا الليدوكين شورتن ذا اكشن بوتنشال. جروب 1 اي بروكاينامايد prolong the action potential. Group 1C flecainide have no effect على الاكشن potential. الخضر no effect on the action potential. mechanism of action of these drugs group 1 قلنا هي كلها block the conduction in ischemic and depolarized cells، يعني بالنورمال والابنورمال myocytes and slow or abolish الابنورمال pacemakers wherever these processes depend on sodium channel. الموست selective agent طبعا هي قلنا ما دام تشتغل sodium channel اكيد راح تشتغل وين؟ على البيس ميكر، abolish abnormal pacemaker. The most selective agents those in group 1B. تكون 1B أكثر selective have significant effect on the sodium channel and ischemic tissue.
يعني تكون مور سلكتيف على المنطقة اللي صاير فيها اسكيميا، مثلا صاير فيها مايوكارديا أو انجينا خلينا نقول، فتشتغل على هاي التشو وما تأثر وين negligible effect على النورمال تشو. على عكسها less selective الجروب 1 مثلا 1A وال 1C have the same reduction of the يعني تأثر تسوي inhibition للصوديوم channel in both ischemic and normal cell، بينما الجروب 1B هي فقط تأثر significant على الاسكيميك tissue. نبدي بالدراجز with جروب 1A راح ناخذ وبعدين نكمل ان شاء الله بقية الادوية في المحاضرة القادمة. الجروب 1A البروكايناميد هو البروتوتايب، ايضا الكوينيدين والدايزوبيراميد هي من ضمن ادوية الجروب 1A. الاميودارون اللي هو اصلا بوتاسيوم شانل بلوكر، يعني ضمن جماعة الجروب 3، لكن ايضا عنده شنو؟ عنده صوديوم شانل انهبيشن او بلوكر، وعنده the same activity of the group 1A اللي هي شنو؟ prolonged the action potential. These drug affect both الاتريال and ventricular arrhythmia، يعني تفيد بالاتريال والventricular arrhythmia. كلها طبعا بلوك صوديوم current and therefore slow the conduction velocity بالاتريال بالبركنجي and ventricular cell. At high doses group 1A also slow AV conduction, decrease in ventricular conduction, result in increase in QRS duration and ECG. In addition, group 1A drug block potassium channel أيضا potassium current and slow شنو repolarization. هذا يعني potassium channel blockers أيضا. drug with group 1B هنا عندنا ليدوكين هو البروتوتايب 1B drug، نستخدمه طبعا اي بي واي ام. الماكزيليتين ايضا من جماعة الجروب 1B نستخدمه اورال. Both drugs selectively can affect the ischemic or depolarized Purkinje and verticular tissue and have little effect on normal atrial tissue. الفينيتوين ايضا من جماعة الجروب 1B هو anti-convulsant طبعا but sometimes classified with group 1B antiarrhythmic drugs because it can be used to reverse the Gidaris induced arrhythmia. Group 1C action flecainide هو البروتوتايب ال 1C طبعا has no effect على ال ventricular action potential duration or the QT interval، ما يسوي له prolongation ال QT interval. It is powerful depressant with sodium current and can markedly slow the conduction velocity بالatrium والventricular tissue. It increases the QRS duration أو the ECG، ما له علاقة بالQT لكن يزيد لي the duration of QRS بالECG. The clinical uses of group 1A البروكايناميد طبعا نستخدم all types of arrhythmia atrial ventricular arrhythmia كلها most responsive. The quinidine والدايزوبيراميد have similar effect but are used much less frequently، يعني استخدامها أقل من البروكايناميد. Procainamide also used بالarrhythmia during the acute phase of myocardial infarction. The toxicity of group 1A بروكايناميد يسوي لي hypotension إذا استخدمنا parenteral، أيضا يسوي لي reversible syndrome of lupus similar to lupus erythematosus. الكونيدين طبعا معروف يسوي لي synchronism يديكنيت بالهيتك vertigo tinnitus، أيضا يسوي لي cardiac depression، يسوي لي GIT upset and autoimmune reaction مثل thrombocytopenic purpura. هاي الصورة هي thrombocytopenic purpura. الكوينيدين reduce digoxin، هاي ما فيها بالهارت فيلر انه يقلل لي الكليرنس مال الديجوكسين، لذلك راح يزيد لي البلازما concentration of digoxin significantly. الدايزوبيراميد توكسيسيتي باختصار توكسيسيتي اوف جروب 1A. اخذنا فقط الكلينيكال uses of all group 1 اللي هي A1
A و B و C، لكن لسه بنحكي توكسيسيتي فقط لجروب 1A. دايزوبيراميد يسوي لي عنده انتي ماسكرينيك افكت and may precipitate heart failure. all group 1A drug may precipitate new arrhythmia، يعني يسوي لي torsity points arrhythmogenic group 1A. أيضا hyperkalemia ممكن يسوي لي usually exacerbate the cardiac toxicity in a group 1 drug. Treatment of overdose with this agent. الoverdose مع group 1A was sodium lactate to reverse the drug-induced arrhythmia, and using a pressor sympathomimetic to reverse the drug-induced hypotension. الكلينيكال uses of group 1B نكملها إن شاء الله في المحاضرة القادمة إن شاء الله.